الو ليدا في الاستماع، مساء الخير. مساء النور، واش راكي اختي، ça va؟ الحمد لله، merci madame، تفضلي. الحمد لله. اختي، عندي problème برك في التليفون تاعي. مدام، مانيش نسمع فيك. قلت لك برك عندي problème. وشنو هو ال problème madame؟ اختي، حابين يعيطوا لي بالماسكي واني حابة نجبد ال numéro. انا عيط لك بالماسكي، حابة تجبدي شكون نعيط لك؟ اه. واسمك؟ اه، امينه. مرحبا بك مدام امينه معنا. الو مدام امينه، ما تقدريش تجبدي شكون نعيط لك بالماسكي. وعلاش؟ نعم؟ صافي، علاش؟ ماشي انا نهضر معاك، لا. لا، راك تهضر معايا. لا لا، مانيش نهضر معاك، donc تهضر مع une fille وكي تجوزها لي تقطع المكالمه. oui، allô. مادموزيل، برك نعطيك عفسه هذه، كيما نقولوا نصيحة مني ليك، la prochaine fois تكوني تهضري مع انت téléconseiller، هضري انت ولا يهضر هو، ماشي تلعبوا الاخر، هو يهضر، انت تهضري كلمة وهو يهضر كلمه، ça se fait pas، parce que انا هنا اللي نخدم في خدمتي. اه ميرسي، سمحي لي. فهمتيني؟ فهمت. سمع. اه. الو. إيه، قلتي لي؟ الو مدام، نعلمك بلي ما تقدريش تجي، ما نقدروش حنا نعطوك شكون نعيط لك بالماسكي. اذا إيه. كي حابة تعرفي شكون هو يديرونجي فيك بالماسكي، روحي ديري déclaration عند la police، هما في ظرف 24 ساعة يجيبوا لك les renseignements تاع هذا لو يديرونجي فيك بالماسكي. اه. مدام. OK. نشكرك على اتصالك بأوريدو. نعم. حكيت لك ايدي، عندي سؤال واحد اخر. تفضلي. يا اختي، كي نعيط انا لفرنسا normal، بصح هما كيعيطوا لي شغل يريكسبليكتي ليش مليح التليفون تاعي. صح، ما دوك راك تتمسخر بيا نتايا. علاش اختي؟ تهضر انت ولا هي؟ ما تهضروش les deux. فانا اقسم بالله غير انا اللي نهضر معاك، سبحان الله. كيفاش مسيو؟ انت اسمك امينه؟ اسمي امينه، امينه وعبدو كيف كيف. نعم؟ قلت لك اسمي امينه. كيف اسمك امينه مسيو؟ انا نهضر معاك هيدا، نحب نرجع صوتي رقيق، صوتي خشين، زعما كيما نقولوا هيدا. allô oui، السلام عليكم، الو. نعم. oui، واش راكي اختي، لاباس؟ الحمد لله، très bien. الحمد لله. Bon اختي، ال problème هذا اللي قلت لك عليه، شغل كيعيطوا لي normal ولكن عيط لهم شغل ما يصوني ليش ملاح. allô. oui. oui، كي تسمعي فيا؟ انا نسمع فيك. شغل انا كنعيط normal. بصح هما كيعيطولي شغل ما يصونيليش مليح، راكي فاهمة؟ راني فاهمه. راكي تسمعي اختي؟ انا نسمع فيك مسيو. اه، وكيفاش نديرو ال problème هذا؟ انت كي تعيط لي étranger تحكم. بصح هما يا بنتي والله ما يحكموني. صح، حبس حبس. انعم بنتي، انا نسمع فيك. لا لا، ما تبقاش كل دقيقة تبدل لي في la voix عشان في باباك. et parce que la famille كاع يعني يهضروا معاك اختي، دوكا ماني. علاش صافي تشوفها sûrement راك داير l'haut-parleur وتجوز لي كل دقيقة واحد. اقسم بالله غير انا سبحان الله ربي العظيم، اش بيك اختي؟ الله ما يدا، الله محق عليك اختي، سبحان الله ربي العظيم، او لا اله الا الله محمد رسول الله، انا الوليات يغيظوني، لا اله الا الله محمد رسول الله. اكيد تسمعي اختي؟ راني نسمع، صح، دوك شد ال voix وهضر بها معايا باش نقدر نفهمها. معليش نهضر معاك. امينه، امينه ولا بوسعد ولا عبدو ولا مروان؟ نعم؟ تهضري مع امينه ولا مع عبدو ولا مع بوسعد ولا مع العلجيه؟ كيما تحب مسيو، اللي معليش. يساعدك. هضري مع بوسعد. d'accord. allô oui. allô oui، alors شنو هو ال problème ديالك؟ شغل انا كي نعيط لكم نتوما normal. ها؟ بصح هما كيعيطولي. شغل ما نسمعهمش ملاح. كاع اللي يعيطوا لك ما تسمعهمش مليح. اه. وسيت بدل التليفون. ما عندي تليفون. لا لا، ما سيتش بدلت la puce تاعك تليفون واحد اخر و ما عندي تليفون تاعي واحد normal قرلو. على مازال يكزيستي التليفون دوكا؟ علاش، ما المشكل، normal. هذا تاعي يا، انا شريته في وقته، شريته ب2 ملايين و il faut الله pas تبدلو. يبارك. بنتي، بنت وليدي. ما تبدلو. ايه. alors monsieur، سي دير la puce تاعك في تليفون واحد اخر وشوف اذا بقى لك ال problème. الا بقى لك ال problème روح لينا l'espace اوريدو نشوفوا لك الحل. carte mémoire. ماشي carte mémoire monsieur، la puce. اه la puce، ما يعرفش جدي هذا، والله ما يعرف. المهم اختي، واش حنقول لك، تهلاي في روحك بزاف وسمحي لنا على ال dérangement. سمع. وسلام. السلام عليكم. السلام. السلام عليكم اختي. بقي على خير بنتي. نشكرك على اتصال أوريدو. صح. أنت.